रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। आज की हमारी मुबारक मजलिस समा मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल 671 से शुरू कर रहे हैं। मुस्नद अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जी भाईजान, मोहम्मद भाई पढ़ेंगे चित्राल वाले। जी शेखाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबी क़ाल हद्दसना मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह क़ाल हद्दसना इसराईल अन अबी इसहाक़ अनिल हारिथ अन अली क़ाल लअना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब अर्रिबा व आकिलहु व कातिबहु व शाहिदैहि वल मुहिल्ल वल मुहल्लल लहु। वबी क़ाल हद्दसना अबू सईद मौला बनी हाशिम क़ाल हद्दसना इस्माईल बिन मुस्लिम अल-अब्दी क़ाल हद्दसना अबू कसीर मौला अल-अंसारी क़ाल कुन्तु मअ सय्यदी मअ अली बिन अबी तालिब हैथु क़तल अहलुन नहरवान फकअन्न अन्नास वजदू फ़ी अनफुसिहिम मिन क़त्लिहिम फ़क़ाल अली या अय्युहन नास इन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द हद्दसना बिअक़वामिन यमरुक़ून मिन अद-दीन कमा यमरुक़ु as-सहमु मिन ar-रमिय्यah थुम्मा ला यरजिऊन फ़ीहि अबदन हत्ता यरजिअ as-सहमु अला फ़ौक़िहि व इन आयत ज़ालिका अन्न फ़ीहिम रजुलन अस्वदा मुख़दजल यदि इह्दा यदैहि कसदिल मरअति लहा हलमतुन कहलमति सदिल मरअति हौलहु सबउ हलबातिन फल्तमिसू फ़इन्नी उराहु फ़ीहिम फल्तमसू फ़वजदूहु इला शफ़ीर النهر تحت القتلى فأخرجوه فكبر علي فقال الله أكبر صدق الله ورسوله وإنه لمتقلد قوسا له عربية فأخذها بيده فجعل يطعن بها في مخدجته ويقول صدق الله ورسوله وكبر الناس حين رأوه واستبشروا وذهب عنهم ما كانوا يجدون. وبه قال حدثنا أبو سعيد قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمسلم على المسلم من المعروف 6 يسلم عليه إذا لقيه ويشمته وإذا عطس ويعوده إذا مرض ويجيبه إذا دعاه ويشهده إذا توفي ويحب له ما يحب لنفسه وينصح له بالغيب. وبه قال حدثنا حسين قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن الحارث فذكر نحوه بإسناده ومعناه حسن لغير وبه قال حدثنا أبو سعيد قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا أبو إسحاق عن الحارث عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يلتمس رجل من أصحابه كما تلتمس أو تبتغى الضالة فلا يوجد. وبه قال حدثنا أبو سعيد قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن حارثة بن مضرب عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر من استطعتم أن تأسروا من بني عبد المطلب فإنهم خرجوا كرها. وبه قال حدثنا أبو سعيد قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا عبد الله عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون قال شرككم مطرنا بنوي كذا وكذا بنجم كذا وكذا. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن الزبير وأسود بن عامر قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر ب9 سور من المفصل. قال أسود يقرأ في الركعة الأولى ألهاكم التكاثر إنا أنزلناه في ليلة القدر وإذا زلزلت الأرض زلزالها. في الركعة الثانية والعصر إذا جاء نصر الله الفتح إنا أعطيناك الكوثر. في الركعة الثالثة قل يا أيها الكافرون تبت يدا أبي لهب وتب قل هو الله أحد. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة سمعت عبد الله يحدث عن أبي جميلة عن علي أن أمة لهم زنت فحملت فأتى علي النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال له دعها حتى تلد أو تضع ثم جلدها. وبه قال حدثنا هاشم وحسن قال حدثنا شيبان عن عاصم عن زر بن حبيش قال استأذن ابن جرموز على علي فقال من هذا؟ قالوا ابن جرموز يستأذن قال إذنوا له ليدخل قاتل زبير النار إنهم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله يقول إن لكل نبي حواريا وحواري زبير. وبه قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن عاصم عن زر بن حبيش قال استأذن ابن جرموز على علي وأنا عنده فقال علي بشر قاتل ابن صفية بالنار. ثم قال علي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل نبي حواريا وحواري زبير. وقال عبد الله قال أبي سمعت سفيان يقول الحواري الناصر. وبه قال حدثنا سليمان بن داود قال أخبرنا شعبة عن أبي إسحاق سمع عاصم بن ضمرة عن علي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الضحى. وبه قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا حماد يعني بن سلمة عن يونس بن خباب عن جرير بن حيان عن أبيه أن عليا قال أبعثك فيها بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرني أن أسوي كل قبر وأطمس كل صنم. وبه قال حدثنا يونس قال حدثنا حماد بن عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن علي عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضخم الرأس عظيم العينين هادب الأشفار مشرب العين بحمرة كث اللحية أزهر اللون إذا مشى تكفى كأنما يمشي في صعاد وإذا التفت جميعا شثن الكفين والقدمين. وبه قال حدثني أسود بن عبد قال أخبرنا أبو بكر عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوتر ب3. وبه قال حدثنا أسود قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن الحارث
الحارث عن علي قال قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ما أحدث قبل أن يمس ماء. وربما قال إسرائيل عن رجل عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا سود قال حدثنا شريك عن موسى الصغير الطحاني عن مجاهد قال علي خرجت فأتيت حائطا قال فقال دلو وتمرة قال فدليت حتى ملأت كفي ثم أتيت الماء فاستعذبت يعني شربت ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فطعمته بعضه وأكلت أنا بعضه. وبه قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا إسرائيل عن جابر عن محمد بن علي عن أبيه عن علي قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني نذرت أن أنحر ناقتي وكيت قال أما ناقتك فانحرها وما كيت فمن الشيطان. وبه قال حدثنا أبو نوح قال يعني قراء أخبرنا شعبة عن أبي التياح سمعت عبد الله بن أبي الهذيل يحدث عن رجل من بني أسد قال خرج علينا علي بن أبي طالب فسألوا عن الوتر قال فقال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نوتر هذه ساعة الثوب يا ابن النباح أو أذن أو أقم. وبه قال حدثنا حسين بن علي عن زايدة عن سماك عن حنش عن علي قال لي النبي صلى الله عليه وسلم إذا تقدم إليك خصمان فلا تسمع كلام الأول حتى تسمع كلام الآخر فسوف ترى كيف تقضي قال فقال علي فما زلت بعد ذلك قاضيا. وبه قال حدثنا أبو النضر هاشم بن القاسم قال حدثنا أبو سلام عن عبد الملك بن سليم الحنفي عن عمران بن ضبيان عن حكيم بن سعد أبي تحيا عن علي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد سفرا قال اللهم بك أسر وبك أحر وبك أسير. وبه قال حدثنا أبو النضر هاشم وأبو داود قال حدثنا ورقاء عن عبد الله الثعلبي عن أبي جميلة عن علي قال احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرني أن أعطي الحج مجره. وبه قال حدثنا بكر بن عيسى الراسبي قال حدثنا عمر بن الفضيل عن نعيم بن يزيد عن علي بن أبي طالب قال أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن آتي بطبق يكتب فيه ما لا تضل أمته من بعده قال فخشيت أن تفوتني نفسه قال قلت إني أحفظ وأعي قال أوصي بصلاتي والزكاة وما ملكت أيمانكم. وبه قال حدثنا حجر قال حدثنا إسرائيل عن عبد الله عن أبي عبد الرحمن عن علي بن أبي طالب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي في حلمه كلف عقد شعيرة يوم القيامة. وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثني محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان يعني النمرية قال حدثنا محمد بن أبي يحيى عن إياس بن عمرو الأسلمي عن علي بن أبي طالب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيكون بعدي اختلاف أو أمر فإن استطعت أن تكون السلم فافعل. وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر الوركاني وإسماعيل بن موسى السدي وحدثنا زكريا بن يحيى زحمويه قالوا أخبرنا شريك عن أبي إسحاق عن سعيد بن ذي حدان عن علي قال إن الله عز وجل سمى الحرب على لسان نبيه خدعة قال الزحمويه في حديثه على لسان نبيكم. وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثني أبي وعبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن أبي إسحاق عن سعيد بن ذي حدان قال حدثني من سمع علي أن يقول الحرب خدعة على لسان نبيكم. وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثني إسحاق بن إسماعيل قال حدثنا يحيى بن عباد قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة سمع زيد بن وهب عن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم أهديت له حلة سيراء فأرسل بها إلي فرحت بها فعرفت في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم الغضب قال فقسمتها بين النساء. وبه قال حدثنا عبد الله بن الوليد وابو احمد الزبيري قال حدثنا سفيان عن عبد الاعلى عن ابي عبد الرحمن عن علي بن ابي طالب قال سفيان لا اعلمه الا قد رفعه قال من كذب في حلمه كلف يوم القيامه عقد شعيرة. وبه قال حدثنا حجير بن المثنى قال حدثنا إسرائيل عن عبد الله عن أبي عبد الرحمن عن علي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يواصل إلى السحر. وبه قال حدثنا روح قال حدثنا أسامة بن زيد عن محمد بن كعب القرظي عن عبد الله بن شداد بن الهادي عن عبد الله بن جعفر عن علي بن أبي طالب قال علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل بي كرب أن أقول لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. अभी हमारे मोहतरम शेख अहमद साहब पढ़ते हैं। ये शेख किरात एक मौजज़ा है, यानी हदीस जैसे कुरान इंसान पढ़ रहा है। ये देखना बिस्मिल्लाह। अड़कता है बच्चा लेकिन हदीस सुन देखना बिस्मिल्लाह। या अल्लाह शेख। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وفي قال حدثنا عبد الله حدثني علي بن حكيم الأودي أخبرنا شريك بن عثمان بن زرع عن زيد بن وهب قال قدم علي علي قوم من أهل البصرة من الخوارج فيهم رجل يقال له الجعد بن بعجة فقال له اتق الله يا علي فإنك ميت فقال علي بل مقتول ضربة هذا تخضب هذه يعني لحيته من رأس عهد معهود وقضاء مقضي وقد خاب من افترى وعاتبه في لباسه فقال ما لكم وللباسه هو أبعد من الكبر وأجدر أن يقتدي به المسلم. وبه قال حدثنا يعقوب
حدثنا أبي عن ابن إسحاق وذكر محمد بن كعب القرزي عن الحارث بن عبد الله وقال قلت لآتين أمير المؤمنين فلا يسألنه عما سمعت العشية قال فجئته بعد العشاء فدخلت عليه فذكر الحديث قال ثم قال سمعت رسول الله يقول أتاني جبريل عليه السلام فقال يا محمد إن أمتك مختلفة بعد قال فقلت له فأين المخرج يا جبريل قال فقال كتاب الله به يقسم الله كل جبار من يعتصم به نجا ومن تركه هلك مرتين قول الفصل وليس بالهج لا تخلقه الألسن ولا تفنى عجيبه فيه نبأ ما كان قبلكم وفصل ما بينكم وخبر ما هو كائن بعدكم به قال حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن أبي إسحاق حدثني حكيم بن عبان حنيف حمد بن مسلم بن عبد الله بن شهاب بن علي بن حسين عن أبي عن جدي علي بن قال دخل علي رسول الله وعلى فاطمة رضي الله عنه من الليل قزنا للساعة قال ثم رجع إلى بيته فصلى هويا من الليل قال فلم يسمع لنا حسا قال فرجع إلى فأيقظنا وقال قوما فصليا قال فجلست وأنا أعرك عيني وأقول إنا والله ما نصلي إلا ما كتب لنا إنما أنفسنا بيد الله فإذا شاء يبعثنا قال فولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول وذو بيدي على فخذه ما نصلي إلا ما كتب لنا وما نصلي إلا ما كتب لنا وكان الإنسان أكثر شيء جل وبه قال حدثنا عبد الله حدثنا أحمد بن جميل أبو يوسف أخبرنا يحيى بن عبد الملك بن حميد بن أبي غنية عن عبد الملك بن أبي سليمان عن سلمة بن كهيل عن زيد بن وهب قال لما خرجت الخوارج بالنهروان قام علي في أصحابه فقال إن هؤلاء القوم قد سفكوا الدم الحرام وأغاروا في سرح الناس وهم أقرب العدو إليكم وإن تسيروا إلى عدوكم أنا أخاف أن يخلفكم هؤلاء في أعقابكم إني سمعت رسول الله يقول تخرج خارجة من أمتي ليس صلاتكم إلى صلاتهم بشيء ولا صيامكم إلى صيامهم بشيء ولا قراءتكم إلى قراءتهم بشيء يقرؤون القرآن يحسبون أن لهم عليهم لا يجاوز حناجرهم يمرقون من السماء كما يمرق السهم من الرمي وآية ذلك إن فيهم رجل له عرض وليس لها ضراع عليها مثل حلمة الثدي عليها شعرات بيض ولو يعلم الجيش الذي يصيبونهم ما لهم على لسان النبي لاتكلوا على العمل فسيروا على اسم الله فذكر الحديث بطول به قال حدثنا يعقوب حدثنا أبي بن إسحاق حدثنا يحيى بن عباد بن عبد الله بن زبير نبي عن عبد الله بن زبير قال والله إنا لمع عثمان بن عفان بالجحفة ومعه رهط من أهل الشام فيهم حبيب بن مسلمة الفهري قال عثمان وذكر له التمتع بالعمرة الحج إن تم الحج والعمرة لا يكون في أشهر الحج فلو أخرتم هذه الحمرة حتى تزوروا هذا البيت زورتين كان أفضل فإن الله تعالى قد وسع في الخير وعلي بن أبي طالب ببطن الوادي يعرف بعيرا له قال فبلغوا الذي قال عثمان فأقبل حتى وقف على عثمان فقال أعمدت إلى سنة سنها رسول الله رخصة الله تعالى بها للعباد في كتابه تضيق عليهم فيها وتنهى عنها وقد كان الذي حاجته للنهي الدار ثم أهل بحجة وعمرة ما فأقبل عثمان على الناس فقال وهل نهيت عنها إني لم أنهى عنها إنما كان رأيا أشرت به فمن شاء أخذ به ومن شاء تركه به قال حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن أبي إسحاق حدثني عبد الله بن أبي سلمة عن مسعود بن الحكم الأسود ثم الزرقي عن أمه أي أنها حدثت وقالت لك أني أنظر إلى علي بن طالب وهو على بغل رسول الله البيضاء حين وقف على شعب الأنصار في حجة الوداع وهو يقول أيها الناس إن رسول الله يقول إنها ليست بأيام صيام إنما هي أيام أكل وشرب وذكر وبه قال حدثنا يعقوب وساح قال حدثنا أبي عن أبي قال عبد الله بن الشداد قال سعد بن الله سمعت علي يقول ما سمعت النبي يجمع أباه وأمه لأهل غير سعد بن أبي وقف إني سمعت يقول يوم واحد ارمي يا سعد فداك أبي وأمي قال حدثنا يعقوب حدثنا أبي بن إسحاق حدثني إبراهيم بن عبد الرحمن بن حنين النبي قال سمعت علي بن طالب يقول نهاني رسول الله لا أقول نهاكم أن تخطم الذهب وأن لبس القسي والمعصفر وقراءة القرآن وأناكم كساني حلة من سيارة فخرجت فيها وقال يا علي إني لم أكسكها لتلبسها قال فرجعت بها إلى فاطمة رضي الله فأعطيتها ناحيتها فأخذت بها لتطويها معي فشققتها بثنتين فقالت تربت يداك يا ابن أبي طالب ماذا صنعت قال فقلت لا نهاني رجل مع المسيا فالبسي واكسي نسائك وبي قال حدث سويج بن نعمان حدثنا أبو عوان بن ساق عن عاصم بن زمرة عن علي قال رسول الله قد عفوت لكم عن الخيل والرقيق فهاتوا صدقة الرقة من كل 40 درهم وليس في 90 أو 100 شيء فإذا بلغت 200 فيها 5 دراهم قال حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا علي بن سعيد عن أبي إسحاق عن عمرو بن مراد عن عبد الله بن سلمة قال لي رسول الله لا أعلمك كلمات إذا قلتهن غفر لك مع أنه مغفور لك لا إله إلا هو الحليم الكريم لا إله إلا هو العلي العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين قال حدثنا أبو أحمد
أحمد حدثنا شريك عن المغان بن زبيان عن أبي تحيا قال لما ضرب ابن ملجم عليا ضربة قال علي افعلوا به كما أراد الرسول سمع يفعل برجل إن أراد قتله فقال اقتلوه ثم حرقوه به. قال حدثنا محمد بن سابق حدثنا إبراهيم بن طهمان عن منصور عن الهالي بن عمرو عن نعيم بن دجاجة أنه قال دخل أبو مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري على علي بن أبي طالب فقال له علي تطرب إنما قال الرسول صلى الله عليه وسلم لا يأتي على الناس 100 سنة والأرض عين تطرب ممن هو حي اليوم والله إن رخاء هذه الأمة بعد 100 عام. اللہ اکبر. عالی ہمت، علو ہمت کتنی ہونی چاہیے. ابن باز کا نام سب نے سنا ہے، سماحت شیخ ابن باز رحمہ اللہ. مسند احمد انہوں نے 10 سے زیادہ مرتبہ یہ سنی، لفظ لفظ سنا، 10 مرتبہ. نبینے ہیں، ایک قاری ٹائم فکس ہے وہ پڑھ رہا ہے، وہ تھک گیا، دوسرا تیسرا. ابن باز کے ساتھ 3 ان کے سیکٹری 24 گھنٹے ہوتے تھے. اللہ اکبر. ابن باز کے اللہ ہے. چلو جی فتح الباری پڑھو، چلو جی مسند ہم سبحان اللہ چھوڑو. پاکستان کے شیخ حافظ عبد المنان نور پوری صاحب ہمارے استاد محترم، کسی نے مسئلہ پوچھا کہ فلاں حدیث کہاں ہے تو ان کو پتہ چلا کہ مسند احمد میں ہے. نور پوری صاحب انہوں نے مسند احمد ساری پڑھ دی، شروع کر دی ایک طرف سے، ساری پڑھ دی وہ ایک حدیث تلاش کرنے کی خاطر. امام احمد بن حنبل کو 3 بادشاہوں نے سزائیں دیں، تکلیفیں دیں. بیمار تھے، چکنا چور تھے. گھر میں آئے تو گھر سے باہر حدیث کی کلاس لگانے کی اجازت نہیں تھی، درس کی اجازت نہیں تھی. اپنے بیٹے صالح کو بلایا، اپنے بیٹے عبداللہ کو بلایا اور اپنے بانجے حنبل کو بلایا. حنبل بن اسحاق بن محمد بن حنبل، اپنے بھتیجے کو حنبل کو بلایا. کہا بیٹو ایک ہم نے کام کرنا ہے. جی کیا کام؟ مسند احمد کی قرات شروع کرو، میں سن رہا ہوں، مکمل کریں. اللہ اکبر. بیماری ہے، تکلیف ہے، گھر سے باہر جا نہیں سکتا. ہم کن کے فرزند ہیں جنہوں نے یہ کتاب لکھی، پھر بیماری کے اندر تکلیف میں اس کو مکمل قرات کیا. کیسے لوگ تھے، کیسے لوگ تھے. فائدہ کیا ہے شیخانہ؟ یہ کتب ستہ ساری تقریباً 95% مسند احمد میں ہے. یعنی کل حدیثیں تقریباً شیخانہ دیکھنا آخر میں 27,800 کل حدیثیں 27,647 ہیں. لکھ لیں کل کتنے حدیثیں ہیں. کہو الحمدللہ یرحمک اللہ. ہاں یعنی 27,647 حدیثیں ہیں مسند احمد میں. ابھی زندہ ہیں ایک شیخ سعودی عرب میں، وہ شیخانہ مسند احمد کا زبانی حافظ ہے. ہمیں ہمارے استاد محترم شیخ ارشاد اللہ قصری صاحب نے بتایا کہ میں اس شخص سے ملا ہوں جس کو مسند احمد زبانی یاد ہے. حفاظ الوحیین کے نام سے 2 ادارے کام کر رہے ہیں، ایک سعودیہ میں، ایک اردن میں. اردن والا شیخ ابھی وہ کسی اور ملک ہجرت کر گیا ہے، وہ میرے رابطے میں تھے اردن والے. اچھا انہوں نے بتایا مجھے، دکھائے لڑکے دکھائے جو ویڈیو وائرل ہیں، ہزاروں حدیث کی حافظ. کچھ بچے ہیں سعودیہ والے، کچھ بچے اردن والے ہیں. بچے ہیں عمر کتنی ہے؟ 14 15 16 سال. مسند احمد کے حافظ ہیں. اللہ اکبر. میں نے سوال کیا اپنے شیخ عبد الرحمن ضیاء صاحب حافظ اللہ جنگ والے سے. میں نے کہا شیخ صاحب پہلے محدثین کو حدیثیں زبانی یاد تھیں لاکھوں، اب نہیں ہوتی ہے نا جی، اس کا طریقہ کیا ہے؟ عبد الرحمن ضیاء صاحب بڑے ماشاءاللہ کبار علماء میں سے ہیں پاکستان کے. وہ کہتے کہ جس طرح ہم نے مدرسوں میں حفظ کی کلاسیں لگائی ہے نا، حفظ کی قرآن کریم کی، اسی طرح حفظ حدیث کی بھی کلاسیں لگا دیں تو یہ بچے جو قرآن کے حافظ بن جاتے ہیں نا، یہ حافظ صحیح بخاری، حافظ مسند احمد بھی بنیں گے. بس اسی روٹین سب کی منزل ہو، استاد سنے توجہ دے تو بچے کیوں نہیں حفظ کریں گے. اللہ اکبر. جی شیخ.
وبه قال حدثنا معاوية بن عمرو وابو سعيد قال حدثنا زايد عن طيب بن سبع نبي علي قال جهز رسول فاطمة رضي الله عنها في خميل وقربة وسادة آدم حشوها يدخل. وقال أبو سعيد الليث وأبي قال حدثنا حسين بن محمد حدث شعبة سلمة بن جال الشعبي أنه ما سمعه يحدث أن عليا حين رجم المرأة من أهل الكوفة ضربها يوم الخميس ورجمها يوم الجمعة وقال اجلدها بكتاب الله وارجمها بسنة نبي الله. وأبي قال حدث سليمان بن داود حدثنا عبد الرحمن يعني ابن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن الفضل بن عبد الرحمن بن فلان بن ربيعة بن الحارث بن عبد المطلب هاشم عن عبد الرحمن الأعرج عن عبيد الله بن ابي رافع عن علي بن عبد الرحمن عن علي بن ابي طالب ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان اذا قام الصلاه المكتوبه كبر ورفع يديه حذو منك ويصنع من ذلك اذا قضى قراءته واراد يركع ويصنع اذا رفع راسه من الركوع ولا يرفع يديه في شيء من صلاته وقام اذا قام من السجود رفع يديه كذلك وبه قام وكبر. وبه قال حدثنا علي بن حفص اخبرنا ورقان منصور ان هذا النعيم بن جرير قال دخل ابو مسلم على علي فقال انت القائل قال الرسول صلى الله عليه وسلم لا ياتي على الله 100 عام وعلى راس الارض نفس منفوسة إنما قال الرسول صلى الله عليه وسلم لا يأتي على الله 100 عام وعلى الأرض نفس منفوسة ممن هو حي اليوم وإن رخاء هذه الأمة بعد المئة. به قال حدثنا علي بن سعد أخبرنا عبد الله حدثنا الحجاج بن قتادة الخراساني أنه حدث عن مولاه امرأته عن علي بن أبي طالب قال إذا كان يوم الجمعة خرج الشياطين يربثون الناس إلى أسواقهم ومعهم غايات وتقعد الملائكة على أبواب المساجد يكتبون الناس على قدر منازلهم السابق والمصلي والذي يليه حتى يخرج الإمام فمن دنا من الإمام فانصت واستمع ولم يلغ وكان له كفلان من أجر ومن نهى عنه فاستمع وانصت ولم يلغ كان له كفل من الوزر ومن نهى عنه فلغى ولم ينصت ولم يستمع كان عليه كفل من الوزر ومن كان صح ومن قال صح فقد تكلم ومن تكلم فلا جمعة. ثم قال هكذا سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا خلف بن وليد حدثنا إسرائيل بن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال النبي صلى الله عليه وسلم ساعة من أصحابك بل تسمى الظالم فلا يجن. وبه قال حدثنا خلف بن وليد حدث إسرائيل بن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال لعن الرسول صلى الله عليه وسلم صاحب الربا وآكله وموكله والمحل له والمحل له. وبه قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو إسحاق قال سمعت هبيرة يقول سمعت نهى رسول الله أنه نهاني رسول الله خادم الذهب والقسي والميثرة. وبه قال حدثنا أيوب بن عكمة عن علي بن قال النبي يؤدى المكاتب مكاتب بقدر ما أدى. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر حدث شعبة بن زيد اليمي عن سالم بن عبيد بن عبد الرحمن أن الرسول صلى الله عليه وسلم بعث جيشا وأمر عليهم رجلا فوقد النار قال ادخلوها فأراد الناس أن بعث جيشا وأمر عليهم رجلا فوقد النار قال ادخلوها فأراد الناس أن يدخلوها وقال آخر إنما فرغنا منها فذكر لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم فقال الذين أرادوا أن يدخلوا لو دخلتم لم تزالوا فيها إلى يوم القيامة. وقال الأخير قولا حسنا وقال لا طاعة في معصية الله إنما الطاعة في معروف. وبه قال حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي سمعت الأعمش يحدث عن عمرو بن مرة عن أبي البختري عن علي قال ابن الخطاب للناس ما ترون في فضل عندنا من هذا المال فقال الناس يا أمير المؤمنين قد شغلناك عن أهلك وضيعتك والتجارة فهو لك فقال لما تقول أنت فقلت قد أشاره عليك فقال قل فقلت لما تجعل يقينك ظنا فقال لتخرجن مما قلت فقلت أجل والله لا أخرجن منه وتذكر حين بعثك نبي الله صلى الله عليه وسلم سعيا فأتيت العباس بن يمن فمنعك صدقت فكان بينكما شيء فقلت لي انطلق معي إلى النبي فوجدناه خاثرا فرجعنا ثم غدونا فوجدنا طيب النفس فأخبرته بالذي سنة فقال لك ما علمت أن عم الرجل صنو أبي وذكرنا له أن رأيناه من خثورته في اليوم الأول والذي رأيناه من طيب نفسي في اليوم الثاني فقال إنكما أتيتماني في اليوم الأول وقد بقي عندي من الصدقة دينار فكان الذي رأيتما من خثور له وأتيتماني اليوم وقد وجهتهما فذاك الذي رأيتما من طيب نفسي فقال وما صدقت والله لا أشكرن لك الأولى والآخرة. وبه قال حدثنا يونس حدثنا ليس بن علي بن محمد بن كعب القرزي عن عبد الله بن شداد هذا أن عبد الله بن جعفر عن علي بن أبي طالب قال لقنني رسول الله هؤلاء الكلمات وأمرني إن نزل بي كرب أو شدة أن أقولهن لا إله إلا هو الحليم الكريم سبحانه وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. قال حدثنا حسن بن موسى حدثنا حماد بن سلمة عن عطاء بن سمع عن زاذان عن علي قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ترك موضع الشعرة من جنابة لم يصبها ما فعل الله تعالى به كذا وكذا من النار وقال علي فمن ثم عريت شعري به. قال حدثنا حسن بن موسى حدثنا حماد بن
عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن علي بن حنفية عن أبي قال كفنا النبي صلى الله عليه وسلم في 7 أثواب. قال حدثنا أبو سعيد حدثنا أبو العزيز بن عبد الله الماجشون حدثنا عبد الله بن الفضل الماجشون عن الأعرج عن عبيد الله بن رافع عن علي بن أبي الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا كبر استفتح ثم قال وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا ومسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا من المسلمين. وقال أبو النضر وأنا أول المسلمين اللهم أنت لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت تبارك وتعالى أستغفرك وأتوب إليك. وكان إذا اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظامي وعصبي. وإذا رفع من ركعته قال سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد ملء السماوات والأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. قال اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت سجد وجهي الذي خلقه فصوره فأحسن صوره فشق سمعه وبصره فتبارك الله أحسن الخالقين. إذا سلم من الصلاة قال اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسررت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. قال حدثنا وكيع حدثنا فتون عن المنذر عن ابن حنفية قال علي يا رسول الله ولد لي بعدك ولم يسميه باسمك وكني بكنيتي قال نعم فكانت رخصة من رسول الله عليه وسلم. قال حدثنا وكيع أمش عن ابن حبيب عن زيد بن حبيب قال عيث إلى النبي صلى الله عليه وسلم ألا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق. قال حدثنا وكيع حدث سفيان سلمة عن حجية عن علي قال أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذن. قال حدثنا وكيع حدثنا من مسلم البطن عن علي بن الحسين موالي الحكم قال كنا نسير مع عثمان فإذا رجل يلبي بهما جميعا فقال عثمان من هذا فقالوا علي فقال ألم تعلم أني قد نهيت عن هذا قال بلى ولكن لم أكن هذا قول رسول الله من قولك. وبه قال حدث وبه حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن حجية قال سأل رجل عليا عن البقرة فقال على عن 7 فقال مكسورة القرن فقال لا يضرك على العرجاء قال إذا بلغت المنسك فاذبح. أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذن. وبه حدثنا وكيع حدثنا جرير بن حازم وأبو عمرو بن العلاء عن ابن سيرين سمعاه عن عبيدة عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج قوم فيهم رجل مؤدن اليد أو مثدون اليد أو مخدج اليد ولولا أن تبطروا لأنبأتكم بما وعد الله الذين يقتلونهم على لسان نبيه. قال عبيدة قلت لعلي أنت سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إي ورب الكعبة إي ورب الكعبة إي ورب الكعبة. وبه حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن عبد الأعلى ثعلبي عن أبي جميلة الطهوي عن علي أن خادما للنبي صلى الله عليه وسلم أحدثت فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن أقيم عليها الحد فأتيتها فوجدتها لم تجف من دمها فأتيته فأخبرته فقال إذا جفت من دمها فأقم عليها الحد أقيموا الحدود على ما ملكت أيمانكم. وبه حدثنا وكيع حدثنا الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي خير عن علي قال كنت أرى أن باطن القدمين أحق بالمسح من ظاهرهما حتى رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهرهما. وبه حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن عثمان الثقفي عن سالم بن أبي الجعد عن علي قال نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننري حمارا على فرس. وبه حدثنا وكيع سفيان عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو استخلفت أحدا عن غير مشورة لاستخلفت ابن أم عبد. وبه حدثنا وكيع حدثنا شعبة عن الحاكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى حدثنا علي أن فاطمة شكت إلى النبي صلى الله عليه وسلم أثر العجين في يدها فأتى النبي صلى الله عليه وسلم سبي فأتته سأسأله خادما فلم تجده فرجعت قال فأتانا وقد أخذنا مضاجعنا قال فذهبت لأقوم فقال مكانكما فجاء حتى جلس حتى وجدت برد قدمه فقال ألا أدلكما على ما هو خير لكما من خادم إذ أخذتما مضجعكما سبحتما الله 33 وحمدتماه 33 وكبرتماه 34. حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن أبي وائل عن أبي الحياج الأسدي قال علي أبعثك على مبعثني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تدع تمثالا إلا طمسته ولا قبرا مشرفا إلا سويته. وبه حدثنا وكيع حدثنا إسرائيل
عن ثوير بن أبي فاختة عن أبيه عن علي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب هذه السورة سبح اسم ربك الأعلى. وبه حدثنا وكيع حدثنا سفيان بن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال جاء 3 نفر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أحدهم يا رسول الله كانت لي 100 دينار فتصدقت منها ب10 دنانير. وقال الآخر يا رسول الله كان لي 10 دنانير فتصدقت منهم بدينار. وقال الآخر يا رسول الله كان لي دينار فتصدقت ب10. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم في الأجر سواء كلكم تصدق ب10 ماله. وبحدثنا وكيع حدثنا المسعودي ويسعر عن عثمان بن عبد الله بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم شثن الكفين والقدمين ضخم الكراديس. وبه حدثنا وكيع عن شريك عن سماك عن حنش عن علي قال قال رسول الله إذا جلس إليك الخصمان فلا تكلم حتى تسمع من الآخر كما سمعت من الأول. وبه حدثنا وكيع أخبرنا المسعودي عن عثمان بن عبد الله بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل ولا بالقصير ضخم الرأس واللحية شثن الكفين والقدمين مشرب وجهه حمرة طويل المسربة ضخم الكراديس إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من ضباب لم أرى قبله ولا بعده مثله. وبه حدثنا يزيد أخبرنا إسرائيل عن ثوير بن أبي فاختة عن أبيه عن علي قال أهدى كسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبل منه وأهدى له قيصر فقبل منه وأهدت له الملوك فقبل منها. وبه حدثنا يزيد عن الحجاج عن الحكم عن القاسم بن مخيمرة عن شريح بن هاني قال سألت عائشة عن المسيح فقالت سل عليا فإنه أعلم بهذا مني كان يسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فسألت عليا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمسافر 3 أيام ولياليهن وللمقيم يوم وليلة. وبه حدثنا يزيد عن الحجاج عن أبي إسحاق عن علي بن أبي ربيعة عن علي بن مسلم بمثله. وبه قال حدثنا يزيد قال أخبرنا محمد بن إسحاق عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد العزيز بن أبي صعبة عن عبد الله بن زبير الغافقي قال سمعت عليا يقول أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهبا بيمينه وحريرا بشماله ثم رفع بهما يديه فقال هذان حرام على ذكور أمتي. وبه قال حدثنا يزيد قال أخبرنا حماد بن سلمة عن هشام بن عمرو عن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في آخر وتر اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بك بمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وبه قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا خالد بن عبد الله عن مطرف عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يجهر القوم بعضهم على بعض بين المغرب والعشاء بالقرآن. وبه قال حدثنا يزيد قال أخبرنا شريك بن عبد الله عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة قال رأيت عليا أوتي بدابة ليركبها فلما وضع رجله في الراكب قال بسم الله فلما استوى عليها قال الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ثم حمد الله 3 وكبر 3 ثم قال سبحان الله سبحانك لا إله إلا أنت قد ظلمت نفسي فاغفر لي. ثم ضحك فقلت مما ضحكت يا أمير المؤمنين قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل مثل ما فعلت. ثم ضحك فقلت مما ضحكت يا رسول الله قال يعجب الرب من عبده إذا قال رب اغفر لي ويقول علم عبدي أنه لا يغفر الذنوب غيري. وبه قال حدثنا يزيد قال حدثنا حماد بن سلمة يعلى بن عطاء عن عبد الله بن يسار أن عمرو بن حريث عاد الحسن بن علي فقال له علي أتعود الحسن وفي نفسك ما فيه فقال له عمرو إنك لست بربي فتصرف قلبي حيث شئت. قال علي أما إن ذلك لا يمنعنا أن نؤدي إليك نصيحة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم عاد أخاه إلا ابتعث الله له 70,000 ملك يصلون عليه من أي ساعة النهار كان حتى يمسي ومن أي ساعة الليل حتى يصبح. قال له عمرو وكيف تقول في المشي مع الجنازة بين يديها وخلفها؟ فقال علي إن فضل المشي من خلفها على بين يديك كفضل صلاة المكتوبة في جماعة على الوحدة. قال عمرو فإني رأيت أبا بكر وعمر يمشيان أمام الجنازة. قال علي إنما كره أن يحرج الناس. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة عن زيد بن وهب عن علي بن أبي طالب قال كساني رسول الله صلى الله عليه وسلم حلة سيراء فخرجت فيها فرأيت الغضب في وجهي قال فشققتها بين نسائي. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن قتادة قال عبد الله بن شقيق قال عثمان ينهى عن المتعة وعلي يأمر بها. فقال عثمان لعلي إنك كذا وكذا. ثم قال علي لقد علمت أن قد تمتعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أجل ولكن كنا خائفين. وبه قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن قتادة عن أبي حرب بن أبي الأسود عن أبي الأسود الديلي عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الرضي ينضح कहाँ है
अबुल असवद अद-दिली। लो जी, हदीस के रावी भी नहवी मशहूर नहवी, ये है ना। ينضح بول الغلام ويغسل بول الجارية. قال قتادة وهذا لما لم يطعم الطعام فإذا طعم غسل جميعا. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن منصور عن ربيع بن حراش عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يؤمن عبد حتى يؤمن بأربع حتى يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله بعثني بالحق وحتى يؤمن بالبعث بعد الموت وحتى يؤمن بالقدر. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت ناجية بن كعب يحدث عن علي أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أبا طالب مات فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اذهب فواره فقال إنه مات مشركا فقال إذا فواره قال فلما واريته رجعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي اغتسل. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا سعد يعني بن أبي عروبة عن الحكم بن عتيبة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي بن أبي طالب قال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أبيع غلامين أخوين فبيعتهما وفرقت بينهما فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال أدركهما فارتجعهما ولا تبعهما إلا جميعا. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة عن علي قال ليس الوتر بحتم كهيئة الصلاة ولكن سنة سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان وشعبة وإسرائيل عن أبي إسحاق عن هبيرة عن علي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يوقظ أهله في العشر الأواخر من رمضان. وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا زهير بن عبد الله يعني بن محمد بن عقيل عن محمد بن علي أنه سمع علي بن أبي طالب يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطيت ما لم يعطى أحد من الأنبياء فقلنا يا رسول الله ما هو؟ قال نصرت بالرب وأعطيت مفاتيح الأرض وسميت أحمد وجعل التراب لي طهرا وجعلت أمتي خير الأمم. وبه قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الحارث عن علي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر عند الأذان ويصلي ركعتي الفجر عند الإقامة. وبه قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا الأشعري عن شيبان عن جابر عن عبد الله بن نجين عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذكرنا الدجال عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو نائم فاستيقظ محمرا لونه فقال غير ذلك أخوف إليه عليكم. ذكر كلمة. وبه قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا شريك عن عثمان بن أبي زرعة عن سالم بن أبي الجعد عن علي بن علقمة عن علي قال أهدي لرسول الله صلى الله عليه وسلم بغل وبغلة فقلت ما هذا؟ قال بغل وبغلة فقلت ومن أي شيء هو؟ قال يحمل حمار على الفرس فيخرج بينهما هذا. قلت أفلا نحمل فلانا فلانا إلا إن قال لا إنما يفعل ذلك الذين لا يعلمون. وبه قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا ابن المبارك عن يحيى بن أيوب عن عبيد الله بن زحر عن علي بن يزيد عن القاسم عن أبي أمامة عن علي قال كنت إذا استأذنت على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كان في صلاة سبح وإن كان غير ذلك أذن. وبه قال حدثنا يحيى بن آدم عن سفيان بن سعيد عن عبد الرحمن بن الحارث عن زيد بن علي عن أبيه عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى منحر بمنن فقال هذا المنحر ومنن كلها منحر. وبه قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن هاني بن هاني عن علي قال لما ولد الحسن سميته حربا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أروني ابني ما سميتموه؟ قال قلت حربا قال بل هو حسن. فلما ولد الحسين سميته حربا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أروني ابني ما سميتموه؟ قال قلت حربا قال بل هو حسين. فلما ولد الثالث سميته حربا فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال أروني ابني ما سميتموه؟ قلتم حربا قلت حربا قال بل هو محسن. ثم قال سميتهم بأسماء ولد هارون شبار وشبير ومشبر. وبه قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن هاني بن هان وهبيرة بن يريمة عن علي قال لما خرجنا من مكة اتبعنا ابنة حمزة تنادي يا عمي يا عمي. قال فتناولتها بيدها فدفعتها إلى فاطمة فقلت دونك ابنة عمك. قال فلما قدمنا المدينة اختصمنا فيها نجع وجعفر وزيد بن حارثة فقال جعفر ابنة عمي وخالتها عندي يعني أسماء بنت عميس وقال زيد ابنة أخي وقلت أنا أخذتها وهي ابنة عمي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أنت يا جعفر فأشبهت خلقي وخلقي وأما أنت يا علي فمني وأنا منك وأما أنت يا زيد فأخونا ومولانا والجارية عند خالتها فإن الخالة والدة. قلت يا رسول الله هل أتزوجها؟ قال إنها ابنة أخي من الرضاعة. माशाअल्लाह कितनी हो गई? 771। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम 770 तक पढ़ लिए हैं। कल इंशाअल्लाह 771 से पढ़ेंगे। अभी मुस्नद अली जारी है। माशाअल्लाह बारकल्लाह फीक।